باسم الآب والابن والروح القدس، الإله الواحد أمين. اختار رقم في سرك من 1 ل10 واسمع رسالتك النهاردة بتقولك ايه. ما تنسوش تدعموا الخدمة وتعملوا لايك واشتراك بالقناة لتستمر دايما، وشكرا. رقم 1: يكون معاك ما يكون عليك. ربنا هيفرحك وهيحقق لك أمنيتك اللي كان نفسك فيها. إلهك إله المستحيلات، ارمي حمولك عليه، ما تخافش، ثق في ربنا، مش هيختار غير الصالح. خليك مبسوط وسيب ربنا يشتغل. هيعوضك عن كل السنين اللي أكلها الجراد، هيفرح لك قلبك ويحقق طلبك ويرضيك. خليك واثق في وعوده، ده فرحه قريب. رقم 2: سترى يد الله معك في كل ضيق وسيعوضك عن كل تعب تمر بيه. اطمن، تدبير ربنا كله للخير وللفرح دايما. هتشوف ايده في كل امور حياتك وهيعوضك تعويض عظيم يفرح قلبك حسب مشيئته. انتظر الرب وانتظر المفاجأة الكبيرة اللي كان بيحوشها لك. خليك واثق انه سمع صلاتك وبيرتب الحاجة اللي في صالحك. هيدبر وهينهي كل أحزانك بفرح. قول يا رب. رقم 3: اطمن وافرح، ربنا هيعوضك وهيسمع صلاتك، هيفرحك ويحل مشاكلك ويعطيك أكثر ما تتمنى. لا تكن إلا فرحا، لازم تكون فرحان دايما. يسوع معاك، وكان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا. مش هيسيبك لحظة، وهيعدي بيك كل حاجة صعبة عليك، وهينجحك في كل عمل يديك. اطمن، فرح الرب قريب، هيفرح قلبك ويحقق طلبك، بس خليك واثق فيه. رقم 4: لتفرح قلوب الذين يلتمسون الرب. ربنا عمره ما يخليك زعلان، هيفرحك بشيء عظيم. بعد التجربة الشديدة بتيجي الفرحة الكبيرة. هو شاف كل دمعة حزن نزلت منك، وبكرة هتضحك أضعاف وانت بتشوف تعويضه. ما تخافش، هو حساباته وحلوله فوق التوقعات والمستحيل. إلهك حنين وعظيم، هيستجيب لك ويفرحك جدا. رقم 5: ما تقلقش، هيفرحك بتدبيره. هو حاسس بيك ومدبر لك كل أمورك. خليك واثق في ربنا وثق فيه واطمن. هيدبرها من عنده، وقريب قوي هيفرجها. هيطيب جروحك وياخدك في حضنه، وهيجبر بخاطرك بأفراح وتعويضات مفرحة ليك. اطمن، هيعوضك أضعاف لأنه إله التعويضات المفرحة. هتفرح، اطمن، وهيستجيب. هيجي يوم تفرح فرحة تنسيك كل تعبك، بس انت اصبر، فهو لن يخذلك أبدا. رقم 6: حتما سيستجيب، مفيش عند ربنا مستحيل. اطمن واتكل من قلبك عليه، هيعوضك بكل خير. ربنا هيديك على قد صبرك، بس انت اصبر وتأكد ان ربنا سمعك وشايف كل اللي بتمر بيه. هيتدخل في الوقت المناسب، هيستجيب. اطمن، ربنا حلو قوي. ما تخافش من حاجة وما تشيلش هم أي حاجة طول ما ربنا معاك. مفيش عنده مستحيل، ثق فيه. رقم 7: ليتشدد وليتشجع قلبك وانتظر الرب. الله عارف أحوالك وكل تفاصيل حياتك جوه كف إيديه. تدبيره لحياتك صالح، كله خير وفرح. خليك مطمن
لأنه هيستجيب. ما تيأسش، هيفاجئك بما يفرح قلبك ويجبر خاطرك. انتظر أفراحه. إنه لا ينعس ولا ينام عن حلمك، عن اللي بتتمناه. هيفرحك ويعوضك، فلا تكون إلا فرحا. هيدبر وهيستجيب، اطمن. رقم 8. عايز تعيط ومخنوق قوي؟ روح دلوقتي عيط تحت رجليه، هو حاسس بيك. وتأكد إن دمعة اليوم ستكون غدا فرح عظيم، لأن وعد يسوع صادق وأمين. الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج. لسه ربنا ما أذنش، بس انت ما تيأسش. هتفرج قريب قوي، وهتعرف إن كل حاجة صعبة حصلت معاك كانت خير ليك. فاطمن، هيستجيب وهيجبر بخاطرك وهيفرحك في أكتر وقت انت مستبعد فيه الفرح، لأنه الله. اطمن. رقم 9. مهما كانت مشاكلك اديله قلبك وعقلك وفكرك، وهو هيفرحك بتدبيره. مفتاح أي حاجة مع ربنا، وهيفتح لك كل الأبواب وهيفرح قلبك. بس انت خليك واثق فيه، هو يقدر يغير وينور كل الدنيا ويخلي كل حاجة مختلفة تماما. لو كل الأبواب اتسدت، هو هيفتح باب جديد ما كانش يخطر على بالك. وان طلبت طلب من الله فلا يضعف قلبك ولا تمل، بل انتظره. رقم 10. ربنا معاك وجنبك وبيحبك جدا ومش ناسيك أبدا، وانت منقوش على كفه. ما تقلقش، هيحللك كل مشاكلك، بس انت اصبر شوية. هو عارف الوقت المناسب لمصلحتك، هو عنده خطة رائعة لحياتك. خليك مطمن وكن واثق فيه. أفراح الله هتيجي وتمحي كل الجروح العميقة. ضع أمنياتك في صلاتك وانساها، وثق إن الله لن ينساها. يبقى البكاء لليلة، أما في الصباح فيعم الابتهاج. للبكاء وقت وللفرح وقت. فرح الرب هو قوة. الرب سيحول بكاءك وحزنك إلى رقص وفرح وشكر، ولن تكون إلا فرحا. قد انتهى وقت الحزن وأتى وقت الفرح. ستكون دموعك هي دموع الفرح.